كنبغي نشكر جميع اللاعبين على القتالية ديالهم، كنهديو الفوز هذا لجميع الجماهير الوداديه ومكونات الفريق. كنا عارفين المباراة ما غاديش تكون سهلة مع فريق الفتح الرباطي اللي فريق كبير. كنا عازمين باش نحققوا ثلاث نقاط. اليوم ما قدمناش واحد الاداء اللي كبير، ولكن كان بالنسبة لنا المهم هو نفوزوا باش نردوا شوية الثقه، والحمد لله تأتى لنا الربح هذا، وان شاء الله القادم ان شاء الله احسن. من الفريق ديال الفتح الرباطي فريق اللي منظم، فريق اللي عنده واحد tactique ديالو اللي صارم و très discipliné tactiquement. حنا كنا عارفين الماتش غادي يكون صعيب، والحمد لله الدراري اليوم دخلوا بواحد ال mentalité ديال فرقه كبيره، دخلوا بينوا على كلشي. كان واحد l'engagement كبير، l'intensité كبيره، l'effort كبير اللي جات جازينا عليه في الاخر. الماتش كان صعيب، deuxième mi-temps كان عندنا ال contrôle اكثر ديال الماتش، وكنا كنحسوا براسنا قراب للتسجيل. داكشي اللي طرا، ماركينا، malheureusement تحيد لينا but hors-jeu، ولكن ما نزلناش يدينا، بقينا مامنين حتى الاخر. وكنبغي نشكر اللاعبين كاملين على les efforts ديالهم، على هادشي اللي قدموه طيلة السيمانه. كنت شفتوا السيمانة ديال les entraînements، كنا عارفين وكنا confiants الماتش غادي يدوز مزيان، حيت دوزنا السيمانة ديال l'entraînement مزيان، وهادشي اللي تاتى لينا اليوم. الحمد لله حنا فرحانين بزاف بال résultat، mais كيف قلنا باقي ماتش، باقي ما درنا والو. ماتش ربحنا ما كيعنيش ان سالينا الموسم، مازال تبعنا خدمة كبيره. نبقاو نخدموا ان شاء الله باش enchaîner les victoires ان شاء الله، ونمشيو بالوداد، نرجعوا الوداد الفرقة المكانة اللي كتستحق.